بسم الله الرحمن الرحيم. ازيك يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايه لكم فيديو جميل جدا وقلت لكم عليه في الفيديوهات اللي فاتت. اتمنى الفيديوهات تعجبكم وتنال على اعجابكم يعني. لو في اي حاجه اكتبوا لي في الكومنتات وانا هعملها لكم. ده طلب صديقه عندي، قالت لي ازاي بتشوي على الفرن اللي هي فرن البوتاجاز. فانا شويت لكم فرخه النهارده حلوه قوي وطعمها لذيذ جدا، احلى من اللي بتشتريها من بره بكتير. والنهاردة ان شاء الله هتستفادي من الفيديو ده جدا وهتقومي تنفذيه وبأسهل طريقة، ولا تطبخي ولا تكلفي ولا تتعبي ولا اي حاجة ولا تشتري من بره مشوي ولا اي حاجة. هقولك على طريقة سهلة جدا انك تشوي بيها الفراخ. بس اتمنى لو الفيديو فعلا استفدتي منه تضغطي لي اللايك وتشتركي في القناة، ولو لسه جديدة اشتركي في القناة عشان لسه في فيديوهات جاية جديدة وحلوة قوي هتفيدكم جدا. ولسه هنعمل حاجات علشان عيد الاضحى باللحمة، وهنعمل الفتة وهنعمل حاجات كتير قوي هتعجبكم وهتفيدكم جدا. يلا نبدأ الفيديو على طول، ما تنسوش اللايك. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عندي فرخة يعني حوالي كده كيلو ربع او كيلو ونص، زي على حسب ما تحبي انتي. بس اهم حاجة تكون صغيرة ما تكونش كبيرة، علشان تاخد راحتها في السوا يعني وتستوي كويس جدا. انا كنت اشتري اللي هي الفرخة الكاملة، بس الصراحة انا بعت ابني الصغير جابها لي مقطعة، يعني خلى الراجل قطعها. بس هي المفروض تكون صح، يعني تكون مش متقطعة يعني حية. بس كده انا عندي فرخة كيلو ربع او كيلو نص او كيلو. بتبقى حلوة قوي الحجم الصغير في الشوي. بجيب عندي طماطميتين، عندي بصلاية مفرومة، عندي فصين توم. البهارات اللي عندي بهارات اللي هي 7 بهارات. عندي الكزبرة، بابريكا، كركم. عندي علبة زبادي. طبعا بخلطهم في الخلاط كويس جدا لحد ما ينعموا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. وبتبل فيه الفرخة، بخليها حوالي ساعتين، او ممكن تعمليهم بالليل، الخلطة تعمليها بالليل وتشوي الصبح بيكون اتطعمت وبقيت حلوة خالص. طبعا السيخ ده اللي هو بتاع البوتاجاز، اي حد عنده فرن بوتاجاز بيكون فيه السيخ ده اللي هي البوتاجازات اللي هي اللي فيها الشواية. حلوة قوي، وفي بوتاجازات فيها شويتين مش واحدة. فانا بتبل الفرخة بتاعتي، بخليها تتنقع يعني لمدة يوم او 4 ساعات على حسب الوقت اللي تكوني فاضية فيه. ما ننساش الخل، معلقتين خل او ربع كوباية خل بحطه على الخليط وبضربه كويس جدا في الخلاط او في الكبة، وهيبقى بالمنظر ده. الفرخة طبعا بتبلها من جوه ومن بره وبسيبها لتاني يوم او بعد 4 ساعات. بصفيها من الخليط اللي احنا عملناه ده وبحطها في السيخ. طبعا دي متقطعة، هي لو صاحية يعني لو واحدة كاملة هيبقى افضل، وهتبقى افضل في الشوي كمان، ما تتعبكيش زي المتقطعة. بس كده انا هحطها في السيخ. بيجي في السيخ زي شوكتين كده او مسكتين اللي احنا شايفينهم دول، وبمسمار كده بتتربط من فوق ومن تحت. عندي واحدة من تحت كده واحدة من فوق. لما تكون الفرخة كاملة كده بحطها في السيخ وبحط الماسك من تحت ومن فوق، بحيث انه الفرخة بتاعتي ما تتحركش او ما تلفش معايا في السيخ. هحط الفرخة كلها طبعا. والعصارة دي انا او الخليط ده انا بخليه ممكن اعمل فيه صينية بطاطس زي ما هنشوفها دلوقتي. بقطع فيها بطاطس، بصل، فلفل، اي خضار عندك بتقطعيه وبتحطيه في الخليط ده، وبحطه تحت الفرخة هي وبتتشوي. بتنزل العصارة بتاعتها، بدل ما احط صينية فاضية او كده بحط صينية بطاطس، هتبقى طعمها جميل جدا وهنشوفها مع بعض دلوقتي. انا برضو صورتها لكم، هي مش كده يعني، بس صورتها لكم علشان برضو تشوفوها وعشان تستفادوا بأي قطعة أو أي عصارة بتنزل من الفراخ. طبعا دي الشواية بتاعتها هي اللي فيه البوتاجاز ده. دي الفتحة اللي بيتحط فيها السيخ زي ما احنا شايفينه كده، بيتحط فيه السيخ. والحامل ده بسند بيه السيخ بتاعي، والسيخ بيجي فيه ايد كده بلفها وبشيلها بعد ما بحط السيخ في البوتاجاز او في الفرن. هحاول احطها. طبعا انا ما كنتش شايفة المكان بتاع السيخ علشان هي متقطعة. لو
لو الفرخة كاملة كده انا اكيد كنت شفتها، بس كده انا شلت الايد دي بعد ما حطيت الصينية. طبعا عملت صينية البطاطس وحطيتها بدل الصينية الفاضية دي، هنشوفها برضو دلوقتي. طبعا بكون مولعة الشواية من فوق، الشواية بتاعتي اول ما بشغل الاضاءة بتلف الشواية وبتشوي الفراخ حلوة قوي. طبعا كل المراحل انا صورتها لكم، دي الصينية اللي انا عملتها، بس لما بتنزل العصارة كده بتبقى من بره ومن جوه على الصينية، فبحط صينية تانية من تحت علشان برضو ما تبهدليش الا الفرن. الشواية تبقى على اعلى درجة والفرن من تحت ممكن مش شغلياش عادي، اهم حاجة الشواية من فوق تشتغل. وبقفل عليها الفرن لمدة 45 دقيقة بالظبط، بتكون مستوية معايا وبتكون حلوة قوي. طبعا انا الوراك استوت قبل الصدور، فشلت الوراك وخليت الصدر يعني ياخد سواه بالكامل علشان يبقى حلو. طبعا السوا بتاعهم حلو قوي زي اللي بنشتريه واحلى بكتير، احلى من الفراخ المشوي اللي بنشتريه، والطعم روعة. جربوها هتحبوها قوي. طبعا وشوي في البيت وحاجة نظيفة وغير مكلفة. طبعا كلنا عارفين الأسعار مولعة نار، فبنحاول نعمل كل حاجة في البيت وبأسهل طريقة، يعني حاجة تكون كويسة وحلوة ورخيصة في نفس الوقت وما تكلفناش حاجة، وبتبقى الطعم طبعا أحلى من بره بكتير، وحاجة مضمونة ورخيصة وطعمها حلو قوي. وكفاية انك انت بتعملي الحاجة بايدك، بتفرحي زوجك وولادك بأسهل طريقة وبحاجة غير مكلفة، الطعم جميل جدا. جربوها هتعجبكم جدا. وكده يبقى الفيديو بتاعنا خلص. ان شاء الله فيديوهات اللي جاية حلوة قوي وهتفيدكم جدا. انا كنت منزلة اللي هو الفيديو بتاع البوتاجاز لما اشتريته، ففي بنات قالت لي احنا محتاجين نعرف الشواية بتشتغل ازاي، فده الفيديو لاصحابي اللي هم قالوا لي عايزين نعرف نشوي الفراخ على في فرن البوتاجاز. وبكده يبقى فيديو النهاردة خلص، وفيديو البوتاجاز هخليه لكم في صندوق الوصف. يا رب يكون فيديوهاتي عجبتكم والفيديو يكون النهاردة عجبكم واستفدتوا منه. اتمنى لو استفدتوا من الفيديو ما تنسوش تضغطوا لي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا لي الجرس علشان يوصلوا كل فيديوهاتي ويستنوا مني كل جديد. كانت معكم أسماء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.